البعض من الأخوة لما يشتري سيارة جديدة أو يدخل بيت جديد يضع مصحف صغير مثل هذا في الدرج، يقول يدفع العين، وهذا كلام باطل وغير صحيح. هذا يوخر عنك العين؟ لا، العمل به وتلاوته والتحاكم إليه، هذا الأصل. انك تقرأ القرآن، احفظ الله يحفظك، تحفظ دين الله تعالى، تطبق السنن، تصلي الفجر مع الجماعة، تحصن نفسك. أما أني أحط هذا بالدرج وأسمع من الغناء وأترك الصلوات وأفعل الحرام، أبي الله يحفظني بهذا، هذا غير صحيح. كأن تأتي إلى الطبيب تقول أعطني دواء، يعطيك الدواء وحاطه بالدرج، شو الفائدة؟ لازم تشربه. كذلك القرآن تقرأ وتعمل به وتتلوه آناء الليل وأطراف النهار. أما نجد بعض السيارات يحطوا فيها المصاحف، ولا في بعض البيوت، ولا بعض المتزوجين يقول هذا من أجل التحصين، هذا غير صحيح. هذا كلام الله ليس بمخلوق. تعليق المصحف بالسيارة من أجل العين والحسد، هذا كلام غير صحيح ولا يجوز.